قبلت علينا طبت من الكويت دبابة، لهسه لحد الان اتذكرها، كان لونها صحراوي. طبت علينا دبابة، اول دبابة طبت. ادق انا بالقناص، ادق عليها ماكو. عندي ولد صاحبي قال ابو شاهين ما بقى عندنا، قلت له شنو موجود؟ قال لي موجود RPG 7. بوقت لفيت عليه تيب اسود على مود اقنص يجي عدل. الشباب قعدت محمد يا علي، كان اهبدها، كان الطب بالسبطانه مال الدبابة ما انفجرت القذيفه، بس سوت بب، كانت تنفتح الباب مال الدبابة من فوق، نزل امريكي هيك يسوي يقح قابه دخانه بالدبابه، قام على خيتك ابو شاهين والله عرفتها ضربتك. العفو من الموجودين على هاي الكلمة. حكاها بالعربي، طلع كان جيراننا مسفرين وصاير بالجيش الامريكي وجوي الامريكان على بلدنا. حاكى وياهم بالنداء العسكري، قلت له انت لا ما عراقي.